تعالوا نشوف مع بعض شو وصل من شي إن. أول قطعة هو هاد تويت جاكيت، كان عندي الأوف وايت وطلبت الأسود، والتنورة الساتن على قد ما حبيتوه علي جبت لون تاني. وهون كمان أغلب القطع على فكرة باللون الأسود، لأنه حسيت إنه أنا ما عندي كتير لون أسود. هيدا البليزر صاير سبور شيك، شوميز أبيض للمرة المليون، دائما باخد شوميزات بيض. حبيت هذا البودي ألوانه حلوة هيك وشتوية. أخذت هاي البلوز كمان نص كم، لونها حلو مصوفة على الخفيف. هاي البلوز السوداء تحت البليزر بتطلع كتير حلوة. وكمان هذا البنطلون يلي صاير غري مسود كمان قصته كتير حلوة وإجا بيرفكت.